يطلق عليه في اللغة اليابانية بوكيري، وفي الفلبينية بانجونجوت، وفي تايلاند لايتاي، وفي الإنجليزية ذا اولد هاج أو الشيطان القديمة. أما العرب فيطلقون عليه جاثوم أو بالاسم العلمي شلل النوم. مثلا تبقى بتحلم بكابوس وفي حد بيجري وراك أو حد عايز يموتك، وتصحى مرة واحدة من الحلم تحاول تحرك جسمك لكن ما تقدرش، تحاول تتكلم وبرضه ما تقدرش، بتبقى مشلول ومفيش غير عينك بس اللي شغالة، يعني عقلك موجود بس جسمك مش موجود، وتحس بظل تقيل جدا على صدرك، وتبقى حاسس ان في حد بيخنقك وروحك بتنسحب منك. لو مريت بالحاله دي قبل كده فانت تعرضت للجاثوم، او زي ما بيسموه العلماء شلل النوم، ودي حاله بتيجي لبعض الاشخاص اثناء النوم. انا باسم يسري انتيمك. الجاثوم يا صديقي، او زي ما بيسميه العلماء شلل النوم، بيصيب 40% من سكان الكوكب، وما شاء الله بنسمع عنه اساطير، لدرجه ان في ناس بتقول ده مس شيطاني، وناس تانية بتقول ان دي جنيه بتحاول تموت الناس وهم نايمين، وحكايات تانية كتير ومحدش فاهم حاجه. مفيش شك ان الجاثوم او شلل النوم موجود فعلا وبيحصل لناس كتير، بس الناس قلبتها دراما حبتين، او زي الافلام اللي بتقول ان الجاثوم لو اتملك من البشر بيموتهم، زي مثلا فيلم مارا اللي اتكلم عن الجاثوم، اللي كان بيحكي قصة جنية بتموت الناس اللي بتحس بالذنب، وطبعا المسلسل المعروف ما وراء الطبيعة اللي اتكلم برضو عن نفس الموضوع، بس كلهم ذكروا الموضوع بشكل خيالي ودرامي بشكل كبير، وغيرها من القصص الكتير اللي بتقول ان الجاثوم ده مس من عمل الشيطان، ولو اتكرر معاك اكتر من مرة مش هيسيبك غير لما يموتك او يخفيك، وده طبعا كان بيسبب رعب للناس ومحدش عارف ده حقيقي ولا خيال. خليني بقى يا صديقي الانتيم اقول لك ان الجاثوم ممكن يموتك فعلا، بس بصورة علمية. هتيجي تقول لي يعني ايه يا عم باسم، هي فرقت بصوره علميه او بصوره خياليه؟ ما في الاخر هنموت، يعني الكلام والخرافات اللي بتقول عليهم دول طلعوا في الاخر صح، امال ايه بقى؟ حاسك اتوترت يا صديقي الانتيم، اهدى بس كده وافهم معايا الموضوع واحده واحده. انا ما قلتش ان الخرافات دي غلط، هي معظمها صح والباقي غلط، وعشان انا بحبك يا صديقي الانتيم هقول لك ايه الصح وايه الغلط. بس خليني في الاول اوضح لك ايه مراحل النوم. النوم ليه 4 مراحل مختلفه، بس خليني اذكر لك اهم مرحلتين في النوم. الاولى منها هي حركه العين السريعه او ما يسمى النون ريم سليب، ودي بتشكل حوالي 80% من النوم، اللي هي كده اول 90 ل 120 دقيقه من النوم. بعد كده يا صديقي الجسم بيخش في مرحله تانية من النوم، ودي المرحله اللي بيحصل فيها الجاثوم، هي مرحله العين السريعه او النوم الريمي او الريم سليب. الريم سليب REM دي اختصار لرابيد اي موفمنت سليب، وهي مرحله النوم العميق. وهنا يا صديقي الانتيم بتبقى وصلت لاعمق مراحل النوم، وفي المرحله دي عقلك بيرتفع فيه النشاط الكهربائي بشكل غير طبيعي، وبيوصل لمرحله النشاط اللي بيوصل لها الجسم وهو صاحي. في المرحله دي بقى بتبدا تحلم بكوابيس او احلام سعيده على حسب بقى دماغك يا صديقي الانتيم. العقل في المرحله دي لو حس ان الموضوع هيكبر وممكن تاذي نفسك بيعمل حاجه جميله جدا، ودي من نعم ربنا علينا، بيفصل الجسم عن العقل وبيشل الجسم شلل كامل، يعني الجسم مش بيستجيب لاوامر دماغك، وده طبعا عشان ما تنفذ اوامر مخك وتنفذ اللي بتشوفه في الحلم وانت نايم. تكون بتحلم مثلا انك بتطير او بتنط من مكان مرتفع، فتنط من شباك الاوضه وانت نايم، يا ساتر يا رب. تخيل يا صديقي كده لو الحلم اللي بتحلمه او الحركات اللي بتعملها اثناء النوم جسمك بيعملها فعلا وانت نايم. مشكله صح؟ بس عارف ايه المشكله الاكبر؟ انك قاعد لحد دلوقتي وما عملتش لايك وما اشتركتش بالقناه. بهزر معاك يا صديقي الانتيم، انا عارف انك عملت لايك واشتركت بالقناه. خلينا نرجع لموضوعنا. عشان كده ربنا انعم علينا بشلل الجسم في المراحل دي عشان ما تاذيش نفسك يا صديقي. احمد ربنا بقى على النعم دي كلها. دلوقتي انت وصلت لمرحله النوم العميق واحده واحده، والمفروض بقى انك تطلع منه واحده واحده، وده عكس اللي بيحصل لما تكون بتحلم بكابوس. بتصحى مره واحده من النوم فبيكون لسه جسمك مشلول، فبتفتح عينيك وبتشوف المكان اللي حواليك بس مش عارف تتحرك او تتكلم لان عضله اللسان برضه مشلوله، وبتحس بضيق في التنفس او خنقه، وكمان بتتصاب بهلاوس سمعيه وبصريه. الثواني دي بقى بتبقى ثواني من الرعب على الشخص. متخيل يا صديقي الانتيم؟ واللي مر بالمرحله دي هيفهم قصدي. تخيل كده لو انت صحيت من النوم ومش عارف تحرك جسمك ولا تتكلم، وكمان بتبقى مصاب بهلاوس سمعيه وبصريه. رعب صح؟ طيب نتصرف ازاي لو حصل معانا كده؟ في الاول حاول تحرك عضله اللسان حتى لو بشكل وهمي، وكمان حاول تحرك عضلات الوجه وحرك اطرافك، وده هيساعدك تطلع من الحاله دي بسرعه، وخلال ثواني جسمك هيرجع للحركه تاني. هتيجي تقول لي طيب يا باسم احنا فهمنا يعني ايه شلل النوم وفهمنا بيحصل ازاي،
ازاي؟ بس انت قلت ان هو ممكن يموت فعلا. هقول لك يا صديقي الانتيم ممكن يموت فعلا. تعال اقول لك ازاي. احنا قلنا ان عقلك بيتعامل كأن جسمك صاحي وبيرسل اشارات لجسمك، بس جسمك مش بيستجيب عشان جسمك مشلول. بس اهم عضو مش مشلول وده بقى ما ينفعش يتشال. تفتكر اي عضو صح يا صديقي الانتيم؟ هو القلب. انت بتذاكر كويس. القلب بقى ما ينفعش يتشال اثناء النوم، والقلب ده حرفيا بيتاثر بكل اشارات المخ. يعني لو حلمت انك بتجري وصحيت من النوم هتلاقي ضربات قلبك سريعه كانك بالظبط كنت بتجري. ففي مرحله الريم سليب لو مت في الحلم هتموت في الحقيقه، لان المخ هيبعت اشارات لقلبك انه يتوقف عن النبض. يعني لو وقعت من مكان عالي او حد بيجري وراك عشان يموتك وما صحتش قبل ما تموت فانت هتموت فعلا بسكته قلبيه. فالقلب هيقف لوحده وده بسبب الاشارات اللي جايه له من المخ. حاسك خفت يا صديقي الانتيم؟ لا اجمد وما تخافش، الاعمار بيد الله، وعشان هي بيد الله ربنا انعم علينا بالجهاز العصبي اللي بينقذك كل مره حرفيا من الحلم قبل ما تموت. طبعا هتقول لي ازاي ده؟ الجهاز العصبي بيبعت صدمات كهربيه للدماغ عشان تصحى في الوقت المناسب. ما انت لو كملت الحلم هتموت، فبيبعت كميه كهرباء كبيره للدماغ بحيث تعمل صدمه وتستيقظ من النوم. وفي حالات نادره ممكن تصاب بسكته قلبيه اثناء النوم، وده ممكن يحصل لو نمت زعلان من حاجه او متضايق. وليه بس تنام زعلان او متضايق؟ ما تفتح يوتيوب اتفرج على انتيمك، منها تستفيد معلومات ومنها تفك على نفسك شويه. حبيبي يا صديقي ربنا ما يحرمناش من بعض. المهم ده التفسير العلمي للجاثوم او شلل النوم. هو فعلا بيبقى فيه كوابيس واحلام مخيفه تحس انك في فيلم رعب، بس مش لدرجه تخليك تصدق الخرافات دي يا صديقي وتمشي ورا اي حد يقول لك ده مس او دي جنيه مش هتسيبك غير لما تموتك والكلام ده. الجن موجود وحقيقي وممكن فعلا يأذيك، بس مش كل حالات الاضطرابات في النوم نقول عليها مس او شغل عفاريت. عيب يا صديقي، انت شخص واعي وبتتفرج على انتيمه، فما تصدقش اي كلام يتقال. في علماء كتير اتكلموا عن الجاثوم، ابرزهم ابن سينا في كتاب القانون فصل الكابوس. قال ان الجاثوم هو خيال تقيل يقع فوق صدر النائم ويمنع حركته وهي مقدمه للسكته او الموت. وفي كتاب لسان العرب لابن منظور قال ان الجاثوم هو الكابوس اللي بينزل على صدر النايم بالليل، وقال ان ده ممكن يحصل بسبب تناول كتير من الادويه او بعض الاطعمه. خليني بقى يا صديقي اذكر لك بعض الاسباب اللي ممكن تعرضك للاصابه بالجاثوم. اولا عدم تنظيم النوم، يعني ما تسهرش كتير وتنام في وقت متاخر وتصحى الصبح بدري، لان ده بيأثر على الجهاز العصبي، وزي ما قلنا الجهاز العصبي هو اللي بيصحيك في مرحله الجاثوم. ثانيا المنشطات زي القهوه او اي حاجه تانية فيها ماده الكافيين نبعد عنها قبل النوم. كمان الخمور او اي حاجه تانية بتغيب الوعي برضه نبعد عنها. وما تنامش وانت بتسمع اغاني او تنام وانت بتسمع تلفزيون، بس ممكن تنام وانت بتسمع انتيمك عادي مش هيجيلك الجاثوم ما تخافش. وما تنساش تتفرج على الحلقات اللي فاتت والحلقات اللي جايه، وسيب لي كومنت قول لي فيه جالك الجاثوم قبل كده ولا لا. مع تحياتي باسم يسري، سلام.